أنا بعرف إنك حابب تبقى مع رفيقك لوحدك، بس إذا غيرت رأيك وحبيت إنك تحكي شي وتفضفض فأنا موجود. ما بدي أحكي شي بنوب، وحاجة لحن يا سيادة الضابط. اتركني بحالي لو سمحت. مهند، أنا واجبي إني أحميك، حتى إذا بدك تتنفس لازم أكون جنبك. شبك، ما حدا تألم غيرك؟ ها؟ بس أنت فقدت شخص؟ مو ممكن كمان أنا أكون فقدت حدا؟ ما بيصير يعني؟ لما تلمس هالتراب ويحترقوا ايديك فيه، مفكر اني ما عم حس فيك وما عم بفهم شعورك؟ بركي انا كمان فقدت شخص بحبه، او بركي اني كون خسرت المرة اللي بحبها، ومو بس حدا، كل رفقاتي كمان. بتعرف أنا السنة الماضية وللأسف أنا خسرت مرتي، خسرتها وخسرت كل رفقاتي بالزلزال يا مهند. يعني أنا هلأ مثلك، وجرح قلبي لساته مفتوح، لهيك أنا عم بقدر شوف جرحك وحس فيه. ليك مؤيد، عملت لك زهورات. شو قصة التوقيع مؤيد؟ صار لهم من الصبح وهن قاعدين عم يحكوا مع المحامي. شو هالتوقيع يلي مزوره بدر؟ انت لا تشغلي بالك بهالشغلات. طيب يا ابني، انت ليش مانك جنبهم؟ ليش قاعد هون؟ عم اشتغل. هذا الحكي ما مقنع ابدا. رح يفكروا انك سكرت على حالك الغرفة مشان جميلة. مزبوط، هي هي الحقيقة. هلا بيسمعوا. بدهم يسمعوا يسمعوا، انا منشان هيك قاعد لحالي. ماشي؟ اسكت مؤيد، مرة تانية لا تجيب سيرة جميلة على لسانك، هداك الموضوع انتهى وخلص. مو لما بتقولي انتهى معناتها انتهى. بالعكس، هلا بلش يا امي. حاج بقى ابني، ببوس ايدك لبقى تحكي هيك. شبك والله اذا بانا عرفت لا تزعل منك. انا خايفة يصير شي بيناتكم وتنتزع علاقتكم، شو بتستفيد وقتها؟ الله لا يقدر، والله لتخسر اللي فوقك واللي تحتك لا سمح الله. لا تخافي امي، ما عاد في شي اخسره. يلي عم يصير عم يقويني. انا ما عاد ارحم حدا بحياتي، وانا اللي رح احط القوانين. بدي ادعس على الكل، ورح تشوفي قديش انا قوي، وهالشي عن قريب رح تشوفيه. ان شاء الله رح تشوفي. ليش الشرطة اجت؟ شو بدهم؟ قال بدهم يسألوا إذا سامي تيكين أوغلو موجود هون ولا لا. شو هالحكي اللي عم تحكوه؟ يا ربي شو عامل هالزلمة كمان؟ وليش ليدوروا عليه ببيتنا؟ والله ما بعرف. خطه مسكر. والله العظيم يا بنتي هدول همومهم رح تقتلني ورح تجيب لي الجلطة. ليش ما عم ترد هالحيوانة؟ شو معنا بالبيت؟ وقفي شوي. ألو ألو سمرة، بابا وينه؟ من ليلة امبارح ما هون. شيء جديد؟ اجى مؤيد مع امه لهون، عرفوا مشان سامي. مهند، مهند، يلا يلا قوم يلا. مهند يلا مهند يلا. شو صار له؟ ما في شيء، انتقل بالشرب شوي. يا ربي. تعال.